عني استر ستك. بدك تتصدق بعجل او خروف، اضحيتك علينا. طبعا نحن عاملين على تقديم الاضاحي الى اهلنا في مخيمات الشمال السوري من اطفال وايتام وارامل ونساء في مخيمات الشمال السوري. طبعا نحن في مربط العجول، العجل بيتراوح وزنه من 500 ل 800 كيلو. طبعا كل عجل وله سعره. العجل وزنه شيء 500 كيلو، سعره ما يقارب 1700 دولار، يعني الكيلو العجل هو 3 دولار. طبعا ممكن 1700 دولار يكون مبلغ بالنسبة لك دنيء، ولكن هو عند ربنا أجره عظيم جدا. مع شو بتكون أحلى من هيك أضحية بتقدمها هدية لأهلنا في مخيمات الشمال السوري من الأرامل والأطفال للأيتام. طبعا مثل هيك بتكلف تقريبا 1700 دولار، الوزن من 500 ل 550.